يا ما عليا المهابيل، انا مساخيط الذر، وانا واحد الكوكاي، واحد كذا، واحد يبعث الروينه في الساشيات، واحد مهبول، واحد انا مار من هذا التبصير تاعكم. راه قلنا طالع السمامه، واش خاصك تطلعك انت؟ راك ذر انت، ديك اللون وذيك دايرني كراكوز ما ضحك. انا ما ضحك يا اخي، انا راهي مكلفتني امه، كلفتني امه باه نهضر عليها باش نفكها من هذه القرقه اللي راهي فيها. انا في قرقه. واجبني بلا ما ياك. حتى انا الحكايات اللي فيهم المالور هذول ماذا بيا يكونوا قصار تيسويت قص قرمط. راك تسمع؟ نسمع والو. مازال ما جاوش. مازال. مازال. ما انت voir اذا يجيوك. اوه سكتنا. مش هذوك اللي لهي نبانوا لهيه. لا لا، ماشي هما، ماشي هما. بابا، وقيلا بحروا الدراهم وما حبوش يدخلوا للدار. كيف هذا يبحروا الدراهم؟ مش يبحروا الدراهم، راحوا وخلاص. هو صح، نقولوا شراو طوموبيل وراهم يحوسوا على شط البحر. وشكون اللي قال لك راهم في البحر؟ شكون؟ قلت بالك وقيلا راحوا يسهروا في كاش ديسكوتيك، داو الدراهم وراحوا يسهروا. كيف هذا روح للديسكوتيك؟ تروح للديسكوتيك نظرية تروحي معاهم انت؟ السكتي السكتي يا العقرب. دخلينا على الوالدين اماليك، دخلي دخلي، وجو الشر تبعوا فيا كي الجراد مشتاقين كروسه بقى. ها يا سيدي، لا كروسه لا دراري لا جد اماليكم، راحت كل سيزي. دير دير تبهداي للجيران دير. Tu te rends pas compte انت، mais fortune كبيرة راهي في اللعب، 6 ملايين هاي راحت ضاعت. يا راجل اسمع، السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي حل في الليل، ولا باه تديها رسمي من عندي. خلطي في جدي انا يا وتسمعي ما لا يرضيك. انا نقول لك انا هاي راحت، ما هو بتت راحت لا صديبه الدراري بالك راهم خونوهم وقاسوهم في البحر. يا ربي هلا. لو كان غير يرجعوا ولادي، بحر بحر على الطوموبيل، بحر عليها. طوموبيل طوموبيل. حر عليها. طوموبيل طوموبيل طوموبيل، اشري الكروسه، هاي الكروسه يا سيدي. حتى الجيران مازالهم. يا تسي ولا نجيك يا راجل. او دوك تخلوني نهضر ولا لا؟ لا. هدري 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 هدري، وش بيك؟ صح، مراد يجوز ال permis ويقدر يخدم بالطوموبيل. معليش، ايش فيها هذه؟ واش بك تمص في القارص؟ مانيش عارف، ونخدم بهذيك الطوموبيل هذيك؟ oui monsieur، بهذيك الطوموبيل. بالسياسة تفهموا قبل العقل، روحوا واحدة واحدة، خذوا راي والله العظيم خذوا راي. العقل ما بقاش، انا نحب دوك الدراهم يدخلوا لهذا الدار باش نولوا عائلة كيما الناس. مراد يخدم طاكسي. le taxi دي clandestin ولا واش؟ كيفاه نخدم clandestin وبهذيك الكروسه هذيك؟ هو علاش لا لا، ياك تمشي. المشتري يطلب منك تنقلو ماشي تبربرو يا خويا العزيز. وتعمل فيه مزية. هي بدات. هيا نوض واحد منكم يعطيها تحت الكلاب ولا يسكت عليا هذه. مين انا عندك لما ما تسمعش خلاص في هالدار انا. روحي يا بنتي روحي. يا راجل يا راجل نوض نوض. واش كاين؟ جا الماء ولا واش؟ نمت كلي سرقوا لنا طوموبيل، نوض روح شوف نوض. وين الطوموبيل دارت لك cauchemar ولا واش؟ تخلعي فيا على 5 تاع الصباح. مانيش عارفه لا نمت ولا لا لا، سمعت حس الطوموبيل. انت شكون اللي ديك ذاك القوطي ذاك؟ شبيك؟ إيه روح شوف روح. سمي سمي من الشيطان ورقدي سمي. هذيك رقايق واسع عندك، l'angoisse برك عندك. إيه. ويجي محضر وين يبرك الهم؟ هاي يبرك ما بين الكلا والكبده، واذا برك ما بين الكلا والكبده تمرض الكبده تتنفخ، واذا تنفخت الكبده واش يوقع؟ يوقع لي كثير، واللي كثير وشنو هي؟ الجونيس، والجونيس شنو هي؟ الصفاي راسي. يا فاقوا. شكون اللي قال فاقوا هذا؟ فاقوا بيك على والديك خماج واه. شنو اللي فواق راهي يدور في الصو شوف. يا ديوان الصالحين يا ديوان الصالحين على ربي والوالدين. لا كسرونا لا مغرف ولا بطاطا لا خرشف، يا ربي بنا والطف وسلك هذا الحاصلين. لا عندي دخان شعره ولا خر يتكيف في بعره، والسيجاره عليه السهرة قالوا احنا خاطيين. واحد نص خبزه شاتيها والاخر للكلبه يرميها، والضربه ربي يعطيها لهذا الناس الفالسين. رحنا la mairie شفناها ورانا حرنا في يماها، مول ال guichet يطحمها ساعة وحنا واقفين. هاي الدواء تاعك، اشرب على روحك، اشرب، ما تخافش انا هنا. واش فيك؟ ها؟ شوفي خالتي نفهمك، بنك هذا راهو موش تاع سبيطار الاولى. ثانيا عنده واحد الحية الله ينجينا ان شاء الله يقولوا لها ال paranoïaque. ثالثا il faut تديه لولاد خيره يقطعوا له، عندك peut-être يديروا له زوج حبات تاع قمح في خيط ويعلقوا لهم هنا في ودنه. وشنو هادو ولاد خيره يديروا له القمح يعلقوا له في ودنه، يعلقوك بحبيله ان شاء الله. لكن انت تضربي خرطه وتضربي خط الرمل، انا ما تضربيش وتشوفي واش به. يخليك ضحك يا وجه الموفيصه. يا العزيز يا والله غاي يكذب ويخرط ويزيد ونعرفه مليح. انا نكذب انا يا وجه القط؟ اسمع شوف اقبل حدك، انا اللي كذبني مازال مازال وراني نزل ونتفاهم معاك. تتخوفني انت؟ ديك شنو نكرفص لك ايامك وكلتها ولا لا لا نحلك وذنيك كتحملك. سكتونا بركة تاع كذاب انت. انايا انا مانيش معاك يا لا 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 انا برا انا معاك انت. كيف هذا قبيل تقول باللي عندي 3 رصاصات في الكتف و réformé 75% وذوك راك بالطوموبيل رافده على كتافك هي وال porte-bagages الكل. يا خويا كلوا فينا يا خويا، وانت اش مدخلك؟ il faut pas تكذب. رسلوا contrôle عليا انا، راك تخلصني من جيبك يا والله ونوض نمرضك. انت تمرضني انت. شوف انا نضربك، شوف نريفورميك 100%. يا دعوة شر يا ودي عرفني يا رب الله وشنا تبيع عرفني نوض نكسرك علامك. شوف اسي انا aussi nerveux وراني مسكون مركوب. يا انا اكثر منك يا ودي عرفنا، روح عرفني خلك. شوف ام طبيقه. شوف لي راك راجل يا اخي، تخرج معايا راس راس لهيه. اصلا محمد راه بعدنا لحم ودك. انت كاش نهار نهلكك. تهلك يا راه بعدنا امشي هيا. والله نعطيك طريحه. شوف سيسو هنا. هذيك اللي نحوس عليها دوك تعود تشوف. اسمعوا نقول لكم بلي رانا في الماريكان. عنده الحق بوبريطه المهبول، رانا في لاريزونا في ال territoire sioux في عام 1863. ها ال nordiste ها ال sudiste ها ال guerre de sécession ها اللي قال frère contre frère. كاينه وصاين سايتا. بس الخير اسي ماكش تلقى لا عليا قلع في البيض اللي قالوا لنا عليه. كاينه وصام كوتون سيتي. انا يسموني المحفوظ، مين تاش يسموك؟ عزاوة. سبحان الله وبحمده، هاي يسموه عيساوة سي. شوف الحاج عيساوة، هولا شيكو كولولو، رانا تبردينا، il faut توريونا الطريق. 여하간 여사이나다. 개언인 개언니모. تعرف ترى يقول قال لكم ما نقدرش نخليكم تفوتوا على خاطر راهم سركلهم بجيرونيمو، وليه قال لك على خاطر بن جيرونيمو هذا ما يتفهمش مع بن شيان، وبن شيان ذول ما يتفاهموش مع بسيو، هذا la guerre سي. احنا ما دخلنا احنا. كوانا سانجي اوغان يوانا كده. اش قال؟ تعرف ترى يقول قال لك il faut نديرو changement، نعطيكم مرتي ريش قراب تعطيوني الحاجة. ايه.